Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we are practicing page number 23. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بن تن ثن جن حن خن دن ذن رن زن سن شن صن ظن طن ظن عن غن فن قن كن لن من نن ون هن أن ين أبدن أبدا أبدا رغدا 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 قبقا طبقا طبقا جنفا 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 ملكا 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 نخرة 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 مثلا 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 عنبا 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 قصصا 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 لعبا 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 ثمنا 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 حسنة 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 أسفا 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 قدرا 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 لبنا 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 كذبا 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 شططا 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 بقرة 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 كفوا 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 لبدا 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 سرورا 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 هزوا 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 رسلا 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 علقة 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 سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.